السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان والأخوات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الحكومة الإيطالية أعلنت على قانون المصالحة الضريبية لهذه الفئة، يعني كاين واحد الفئة معينة هي اللي غادي تستافد من المصالحة الضريبية، اللي غادي نوضحوا بالتفصيل شكون هذه الفئة هذو اللي غيستافدوا من هذه المصالحة الضريبية وكيفاش يستافدوا منها وإمتى آخر أجل لتقديم الطلبات. هادشي كامل الإخوان غادي نشوفوه بالتفصيل في هذا الفيديو. قبل ما نبداو ما تنساوش تدعمونا بال like والاشتراك وال partage وشكرا. رسميا l'Agenzia delle Entrate Riscossione علنت على الفتح تقديم طلبات على حساب القانون ديال المصالحة الضريبية rottamazione quater. هاد ال rottamazione quater خاصة بالديون من 1 شهر 1 2002 حتى ل 30 شهر 6 2022. ولكن شكون اللي غادي يستافد من هاد ال rottamazione quater؟ هاد المصالحة الضريبية الرابعة غادي يستافدوا منها الناس اللي كانوا دفعوا الطلبات الخاصة بالمصالحه الضريبية في 2024 وكانوا خلصوا بعض الراطات وما بقوش تمكنوا باش يخلصوا راطات اخرى، يعني ما بقوش مكملين الخلاص ديالهم. من حقهم انهم يستافدوا من هذه المصالحة ويخلصوا المبالغ المتبقية اللي بقات لهم ما خلصوهاش فدوك الراطات اللي ما خلصوهمش بدون فوائد، يعني ما غاديش يزيدوا عليهم الفائدة وما غاديش يرجعوا من الاول، يعني غيبقاو نفس دوك الراطات اللي كانوا عندهم، نفس المبلغ اللي كان تبقى ليهم. مثلا واحد الانسان كان خصو يخلص مثلا 10000 ديال الاورو، خلص واحد الراطات مثلا وصل 2000 بقات له 8000 ديال الاورو. هاد 8000 ديال الاورو اللي بقات يعني في القوانين السابقة كانت كتزاد بالفوائد ديالها، الوقت اللي ما كتبقاش تخلص الراطات كيرجعوا المبالغ كترجع وكيبداو يزيدوا الفوائد. هاد 8000 مثلا كمثال الاخوان، هاد 8000 غادا تبقى هي بدون فوائد وخاصك تخلصها، يعني عطاوك واحد الفرصة اخرى في هاد السنة هذه من خلال rottamazione quater، من خلال المصالحة الضريبية الرابعة، انك تكمل الخلاص ديال الراطات اللي كانوا بقاو لك. كيف قلت الاخوان، هاد الراطات اللي بقاو غادي يعطيهم فرصة باش يقسموهم على 10 ديال الراطات، يعني ال massimo هما 10 ديال الراطات. اول راطه خصها تخلص قبل من 31 شهر 7 2025، ثاني راطه 30 شهر 11 2025، والراطات الاخرى غادي تكون في شهر 2، شهر 5، شهر 7 وشهر 11 في 2026، وغادي تكون ايضا في شهر 2، شهر 5 وشهر 7 وشهر 11 2027. بمعنى تقريبا غيعطي واحد المدة ديال عامين ديال الخلاص، يعني من شهر 7 2025 حتى لشهر 7 2027. كيف قلت الاخوان باش تخلصوا هاد الراطات، وعندك الحق انك ماشي بالضرورة دير 10 ديال الراطات، تقدر دير مثلا 3 الراطات، تقدر تخلص حتى وحده، يعني راطه unica تخلص كلشي داكشي اللي باقي لك. مثلا بقات واحد المبلغ معين وباغي تخلصو انت كامل، من حقك انك دير راطه وحده. باغي دير 5 الراطات، باغي دير 7 الراطات، لك الاختيار، لان الوقت اللي غادي تدخل لل sito باش يمكن لكم تقدموا الطلب عندك الحق تختار الراطات اللي بغيتي انت. عاطين كاع الارقام ديال الراطات اللي باغي تختارهم، ولكن ال massimo ديالها هو 10 ديال الراطات. الطلب الاخوان كديروه مباشرة في ال sito ديال l'Agenzia delle Entrate Riscossione بطبيعة الحال، يعني تقدر تمشي عند ال CAF او ال patronato او تقدر تدفعو حتى بوحدك. كتشوفوا الاخوان، هو خليت لكم انا ال sito اللي هو www.agenziaentrateriscossione.gov.it. هذا هو ال sito اللي يمكن لكم تدخلوا ليه، وفاش كتدخلوا كتبعوا المراحل. يمكن خصكم ضروري تدخلوا بال SPID ديالكم او لا تدخلوا ب la carta d'identità الجديد ديالكم، ولكن الاخوان ضروري تقدموا الطلب قبل من 30 شهر 4، اخر اجل هو 30 شهر 4 لتقديم الطلبات. يعني انت فاش كتدخل لهذا ال sito اللي قلنا www.agenziaentrateriscossione.gov.it، فاش كتدخل من طبيعة الحال كتستعمل ال SPID ديالك او la carta d'identità الجديدة، وكتدخل وكتشوف انت الراطات اللي بغيتي كتختارهم، دير وحده، دير 5، دير 7، ما تفوتش 10 ديال الراطات. ضروري اللي باغي يدفع بوحدو الاخوان فاش كتدخل مثلا، غير واحد المعلومة باش تدخلوا لل sito اللي امامكم في الفيديو الاخوان، كتدخلوا كتمشيو rimessioni rottamazione quater، غتلقاوها فاش غتدخلوا لل sito غادي تلقاو واحد البلاصة اللي فيها area riservata، وغتلقاو rimessioni rottamazione quater، غادي تدخلوا ليها وتما غادي تلقاو جميع المعلومات كاملة الخاصة بهذه المصالحة الضريبية الرابعة، لان هاد الناس اللي غيدخلوا لهذه المصالحة الضريبية الرابعة اللي هما كيف قلت استافدوا من المصالحة العام اللي فات وما تمكنوش باش يخلصوا الراطات كلهم الاخوان. فاش كتدخل او كتدفع الطلب في sito ديال l'Agenzia delle Entrate، فاش كتدفع الطلب بعد 72 ساعة. تقريبا، وقدر يوصلك حتى قبل على حسب l'agenzia. يعني ال massimo هو 72 ساعه. يوصلك واحد الايميل خاصك دير له conferma، يعني ديك الايميل كيجي عندك الايميل ديالك باش ت conferma لي بانك انت قدمت الطلب ووافقت على هذه المعلومات كلها اللي شفتي انت في ال sito. قبل من 30 شهر 6 مرة اخرى غادي يوصلكم واحد العدد ديال الراطات اللي نتوما طلبتوهم، طلبتوا وحده، طلبتوا خمسه، طلبتوا 10، يعني ال massimo 10. غيوصلوكم الاخوان الراطات باش تبداو تخلصوا، يعني ال massimo 30 شهر 6 باش تبداو تخلصوا في اول راطه شهر 7 2025. باغي دير راطه وحده ديرها، باغي دير جوج، باغي دير ثلاثه، اللي عجبك الاخوان. يعني المهم كيف قلت دائما ما تفوتش 10 ديال الراطات. هادو هما الفئة الاخوان اللي غادي يستافدوا من هذه المصالحة الضريبية اللي كاينه حاليا، اللي الاسم ديالها rottamazione quater، يعني المصالحة الرابعه، وهي اللي كانت العام اللي فات الاخوان في 2024. في انتظار تكون مصالحه خامسة باش يستافدوا منها الجميع. غادي نوافيكم باخر الاخبار ان شاء الله. كنتمنى الاخوان نكون وضحت، يعني كيف قلت لي حدود الساعة هاد الناس هادو هما اللي غيستافدوا من هاد ال rottamazione اللي غتكون اخر اجل دفع الطلبات هو 30 شهر 4. اما الباقي مازال ما كاينش شي جديد الاخوان. الا كان اي جديد كيف ديما غادي على تواصل ان شاء الله. نتمنى نكون وضحت. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.